دلوقتي في واحد من احب الاماكن على قلبي، اسكندريه. بس انت عارف ان اسكندريه مهدده انها تختفي من على وجه الارض تماما، والسبب تعال احكي لك. مستوى البحر في اسكندريه بيرتفع بنسب غير مسبوق من اول 2012، وكل سنه مستوى البحر بيرتفع 3.2 ملم، وده بيهدد الشواطئ وكل المباني دي اللي حوالين البحر في اسكندريه، خصوصا انها مبنيه على مستوى منخفض جدا. هتسالني ايه اللي هيحصل يعني؟ اسكندريه هتغرق، وده اللي توقعته الامم المتحده والاي بي سي سي لو ما عملناش اي حاجه عشان ننقذ اسكندريه، وده اللي حذر منه بوريس جونسون السنه اللي فاتت في قمه المناخ في جلاسكو. Miami, Alexandria, Shanghai, all lost beneath the waves. المشكلة ان التقارير بتتكلم عن غرق اجزاء من اسكندرية في سنة 2050، يعني قريب جدا، والسبب تغير المناخ. البلوكات الخرسانية والحواجز اللي بتشوفها على شواطئ اسكندرية موجودة عشان تحمي شواطئها من التآكل والنهر اللي بتسبب فيه تغير المناخ. بس انت متخيل يعني ايه اسكندرية تغرق؟ يعني مفيش مينا اسكندرية المسؤولة عن 60% من تجارة مصر الخارجية، يعني خروجات البحر والمشي على الكورنيش واكل البطاطا والحمص والاندومي هيبقى نوستالجيا. عارف ايه كمان ممكن يختفي؟ قلعة قايتباي يا جماعة. القلعة دي مبنية من القرن ال15، ويعتقد انها مبنية مكان منارة الاسكندرية اللي كانت واحدة من عجائب الدنيا. القلعة زي ما انت شايف محاطة بالمية من كل حتة، ومهددة انها تغرق قريب جدا، عشان كده هتشوف كل حواجز الامواج دي عشان نحافظ على القلعة. بس لو وقفنا نتفرج وما عملناش حاجة، ما اعتقدش ان الطوب ده ممكن يعمل حاجة. كمان مكتبة الاسكندرية ممكن تختفي، ودي اللي خلص بنائها سنة 2002 لإحياء ذكرى مكتبة الاسكندرية القديمة اللي اتحرقت في القرن الأول الميلادي، وبنائها اتكلف 220 مليون دولار، وبتساعد 8 مليون كتاب، ودي حروف 120 لغة مكتوبة على جدرانها عشان تفهم حجم الثروة اللي جواها. عارف ايه كمان هيروح لو اسكندرية غير كوبري ستانلي؟ ايوه، هو الكوبري الجميل ده اللي على الكورنيش. ومش بس كده، ما تنساش ان على خطوط المواجهه مع تغير المناخ وارتفاع البحر موجود الصيادين ومراكبهم وبيوتهم، والبحر مورد رزق ما يعرفوش غيره. ده غير ان احنا هنفقد مدينه سياحيه بيجي لها سياح من كل بلاد العالم يتفرجوا على جمالها. انت متخيل لو ما عملناش اي حاجه دلوقتي كل ده ممكن يختفي؟ ولادنا واحفادنا يسمعوا بعد كده عن اسكندريه في الاساطير، يتقال لهم كان في مدينه جميله موجوده في مصر، بس دلوقتي بقت تحت البحر.